الأخطاء الأكثر شيوعًا التي يرتكبها المزارعون المنزليون. نبتة المنزل واحدة من المواقف التي يواجهها أولئك الذين غالبًا ما تربوا هي الموت السريع للنباتات. العديد من الأخطاء مثل هذه تقصر من عمر النباتات. إذن، ما هي الشروط التي يجب أن تعرفها عند العناية بنباتاتك؟ إليك أكثر الأخطاء شيوعًا التي يرتكبها أولئك الذين يزرعون النباتات في المنزل، والحقيقة هي: 1. استخدام تربة بوتنج خاطئة. يجب عليك اختيار تربة مناسبة للنبات الذي تزرعه. معظم أنواع تربة القدر عبارة عن مزيج من الطحالب والفيرميكوليت والبرليت، كما تحب معظم النباتات المنزلية هذا المزيج أيضًا. مثل هذه الخلطات تمنع غزو الأوفات وخطر الإصابة بالأمراض. الأنواع النضرة والصبار مثل الخلطات الجافة مع المزيد من الرمل. تكون زهور الأوركيد أكثر سعادة مع الخلطات التي تسمح لجذورها بالتنفس. 2. تغيير مكانك كثيرا. النباتات لها عادات وتستمتع بالتواجد في محيط مألوف. قد لا تتمكن نباتاتك من التكيف مع أفكار الزخرفة المتكررة. يمكن أن يؤدي نقل النباتات إلى إجبارها والتوتر عليها للتكيف مع الظروف البيئية في موقعها الجديد. 3. لا تشذيب. يعد تحرير نباتاتك المنزلية من الأوراق الميتة أمرًا مفيدًا لكلا الطرفين. هذا لا يجعل نباتك يبدو أكثر جمالًا فحسب، بل يحمي النبات أيضًا من الفطريات والأمراض. من ناحية أخرى، تقوم بعض النباتات ذات الأوراق الناعمة بقرص السيقان الصغيرة التي تخرج ويمكنك منعها من النمو بسرعة كبيرة وتبدو فوضوية. 4. منعه من النمو. إذا قمت بملء واجهة نوافذك بعدد كبير جدا من النباتات، فلن يكون هناك مساحة كافية لنمو واحد أو أكثر منها. لتجنب الحروب المحتملة بين نباتاتك، يجب أن تمنح كل منها مساحة نمو كافية. تأكد أيضا من أن الوعاء الذي تختاره لنباتك كاف لتنمية الجذور. 5. يسبب حروق الشمس. يمكن أن تتعرض النباتات أيضًا لحروق الشمس. إذا تركت نباتًا حساسًا في ضوء الشمس المباشر لفترة طويلة، ستتحول أوراقه إلى اللون البني ونبات يبدأ في التدهور. 6. لا تستحم. يجب تنظيف نباتاتك للتخلص من الأوفات والغبار الذي يمنعها من الحصول على ما يكفي من ضوء الشمس. لهذا، ليس عليك غسل نباتك تحت النافورة. يمكنك أخذ منديل مبلل أو إسفنجة ومسح الأوراق واحدة تلو الأخرى. 7. اقتلاع. نتيجة لسقي نباتك كثيرا، تبدأ جذوره في الجفاف بسرعة. لمنع ذلك، يمكنك حفر حفرة تصريف في تربة النبات ومساعدة الجذور على التنفس. 8. سقي خطأ. يتحول لون نباتك بين الأخضر والبني وتتساقط أوراقه. غالبا ما تكون هذه علامة على الإفراط في الري أو تحت الماء. إذن كيف ستعرف ما إذا كنت تسقي نباتك أكثر أو أقل؟ عندما تسقي كثيرا، تكون تربة النبات رطبة ومحلة، وتتحول الأوراق إلى اللون البني، وتتساقط الأوراق الصفراء على النبات. في الري السفلي، تجف حواف الأوراق وتبدأ الأوراق في التجعيد. يمكنك أن تطلب المساعدة من التكنولوجيا بشأن كيفية وكمية ري نباتاتك. هناك بعض تطبيقات الهاتف المحمول، يمكنك إدخال الظروف البيئية لمصنعك في هذه التطبيقات ويخبرك التطبيق بكيفية وكمية ري النبات الخاص بك. 9. ترك منزلك جافا. تحب العديد من النباتات البيئات ذات الرطوبة 40 إلى 50%. ومع ذلك، يمكن أن تكون منازلنا بيئات رطبة وجافة أكثر من وقت لآخر. في مثل هذه الحالات، حتى لو لم يكن منزلك به بيئة غابات مطيرة، يمكنك استخدام جهاز ترطيب لزيادة الرطوبة، وترك وعاء من الماء أو كومة مبللة على قلب السخان. 10. حولها إلى لعبة للحيوانات الأليفة. قد يكون من الصعب جدا إبعاد قطة فضولية عن نبات مثير للاهتمام.
ومع ذلك، قد ترغب في وضع بعض النباتات عاليًا أو معلقة من السقف أو وضع بعضها في مرابي حيوانات زجاجية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعًا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.